باهي دونك هنا باش نعملو تو موفمون دو كاميرا. دونك باش نرجع للسين تاعي وباش نرد الكاميرا وحدها ما عادش تابعة دونك باش نرجعها هنايا هكا. اوكي وباش نردها تبع التانك بالكاميرا فولو. دونك هنايا بلوتو هوني نجي في الريبرتوار سكريبت نتاعي create C# script ونسميوه tank cam follow. باهي ça وينو voilà. دونك هنايا on va définir الريون اللي باش تبدا قداش بعيدة الكاميرا. مانيش نحكي برشا على هذا خاطر ديجا فسرته برشا مرات. دونك الكاميرا دونك باش نحط باش جو ديفينير الديستانس تاع الكاميرا باش تكون قداش بعيدة على التانك هذا وعلى كل اوتور وهي باش تغزر البوان اللي باش تبدا تغزر له. اوكي دونك هنايا باش نقولو برايفت لا public vector لا float ساعة نسميوه cam radius. اوكي فما public اخر float هذا cam height دونك الكاميرا ريون واللاوتور باش نخليو اليوتيليزاتور يبدل فيهم هو مكاش حاطينهم public. وفما public زاد واحد اخر float cam target هي هذه اللاوتور اللي الكاميرا باش تبدا تغزر لها. معناها on va définir ça معناها لاوتور. اوكي معناها à quel point معناها عمل اعلى عمل تتزاد عمل نهبطو عمل يهبط لوطا باش نخليو زادا اليوتيليزاتور هو اللي يحكم فيها. باهي pour l'instant c'est bon on va revenir كان باش نلقاو d'autres variables. باهي نجمو نكالكوليو à peu près الريون قداش معناها كنحركو الزاد هذايا سنة. دونك نحركو هكا سنة كنترول زد دونك ديبار موان 2,6 à peu près ونجيو حتى لهوني à peu près موان 2. باهي à peu près 2 معناها هذايا كنا موان 2,6 ولينا موان 2,1 موان 0,4 à peu près 2. دونك نجيو هنا نقولولو cam radius égale 2. ok ou la hauteur donc هو le point de départ 1,4 ou le point d'arrivée on est à peu près 1,4 donc c'est bon 1,4 donc cam height égale 1,4 ou le cam target height نحطوها à peu près 1,5 f float. باهي وباش نديكلاريو زادا برايفت هذايا فيكتور 3 وكام نسميوه كام بوزيسيون بوز. اوكي دونك نجيو في الابديت نحطو كام بوزيسيون ايكال دونك كيفاش نكالكوليو البوزيسيون هذايا تاع الكاميرا باش تكون بارابور البوزيسيون تاع هذا بلس الريون فوا الترانسفورم فورورد نتاع هذا فوا مانزا خاطر من تالي احنا باش نجيو خاطر فورورد ماشي لقدام. اوكي ديجا فسرتو مع شوفوا لي توتوريو اللي عملتهم ديجا على الكاميرا فولو faut gagner du temps. اي دونك قلنا c'est égal position تاع البلاير transform point position or هنايا السكريبت هذا باش نحطو في اذا باش نحطو في الكاميرا لازم نديفيني البلاير
اللي هو التانك بتاعي. واذا باش نحطو في التانك لازم نديفيني انا الفاريابل نتاع الكاميرا. برجع نحطو في التانك وهي اون فا ديفينير الكاميرا نتاعنا. دونك public game object ونسميوه my cam ولا main cam. اوكي دونك transform position point هكا. دونك الفاريابل فيكتور 3 هذايا égal transform point position plus avec le cam radius fois transform point forward fois moins 1 خاطر من تالي معناش transform backward. دونك هاك علاش نعملو في moins 1. وقلنا احنا مش هكا برك، احنا تنساش لي اذا نحطو هذايا هكاكا سافا اتر كالكولي بارابور على باز احنا نحبو يبدا اعلى. اوكي دونك هنا ما عادش نحطو ترانسفورم بوزيسيون باش تولي نيو فيكتور 3 وتجي هذه ترانسفورم بوزيسيون بوان اكس و ترانسفورم بوزيسيون point y plus cam height la hauteur virgule transform point position point z. ok donc البوزيسيون هذايا برك وحدها سي كما قلنا البوزيسيون تاع هذا اما اعلى طرف هكا هنا selon la hauteur اللي احنا كون فا سبيسيفي في الكام هيت. ومن بعد كي نزيدوها transform forward fois cam radius fois moins 1 نخرو لتالي نجيو هنايا. voilà donc c'est bon. oui باهي voilà donc نجمو نجيو هنايا نحطو زيد on va déclarer الكوروتين تاعنا اللي باش نستعملوها vous allez voir علاش. donc private boolean نسميوها ready بعد باش نستعمل الكوروتين. c'est pour l'instant خليها كيكا. on va faire my main cam point transform point position égale cam position. ok ونحبوا الكاميرا باقي تغزل ان بوان بين بريسي. وهنايا quelque part qu'on va définir اللي هو البوزيسيون تاع هذا plus une certaine hauteur. donc نرجعو هنايا on va définir un autre vector 3 نسميوه private vector 3 cam target pass. donc on va le définir هذايا c'est égal cam voilà égal new vector 3 وكيف transform داير نعمل كوبي كولي c'est la même chose que هذي برك باش نبدلو حاجة برك هذايا. الكام هيت باش تولي كام target height. ok وبيان سور هذيك نلقاوها هنا واش نقولوا له كام بلوتو main cam point transform point look معناها البوان اللي باش يغزروا look at ونحطوا له كام target position. اوكي دونك باش يغزر البوان هذايا الكاميرا هي اللي باش تخليها نحكمو في الاورينتاسيون تاعها.
معناها نجي هنايا لو فات اللي باش تغزر أكيل أوتور. أوكي. دونك كنترول اس ونشوفو ونابليكيو قلنا احنا سكريبت للتانك لهذايا. دونك تان فوالا يون ديفيني الكاميرا متاعنا نحطو لها مين كاميرا نجيبوها هنا. ترى نعملو بلاي أو كريت التابع. اوكي بيان سور هنايا دقيقة برك اون بو ديفينير البعض أو كريتها وقداش تغزر. معناها كان هذايا نجمو نردوها ان فوالا. دونك نجمو وقتها دونك هذوكم تروا و ان نوليو نستعملوهم. باهي دونك توا نحبو نعملو الخطة سي عبارة على سامبل لينك. أما نحبو كلي فما كيما الروتار صغير بالفيكتور 3 سليرب. Donc pour cela, on va définir I enumerator slurp cam position par exemple اسمه برا هكا. donc ready قال true هكا وتولي هذه تجي هون داير كنترول اكس جي هنا وهذايا تولي فيكتور فري بوان سليرب هكا. من هذايا باش نعملها انكريمونطاسيون دونك من هذه الفير الكام بوزيسيون. دونك هكا فيرغول ونعملو فيرغول أخرى باغ اكزومبل 0.1 ونشوف اش تعطي من بعد. اوكي من بعد نقولولو yield return new wait for end of frame. فوالا علاش هنا يلزم يستنى ريفريشيسمون باش ما يصيرش هكلي كيما الفلاشاج يستنى ريفريشيسمون بعد يبدل البوزيسيون تاع الكاميرا يستنى معناها الروندو يكمل اللي راهو فيه هنايا ومن بعد يبدل البوزيسيون الكاميرا. اوكي دونك نحطو ريدي ايغال فالس وهنا نقولولو if ready false start coroutine. Voilà. Slurp cam position. ترى نشوف اش تعطي دي. إذا فوالا جوست شنو باش نزيد نصغر في ال بوتيتر ساعيش نبدل في هذوما لقيناهم هذولي 3 قلنا وهذيا كنترول اس وهذيا يجي نردوها هاك كنترول اس ونشوف اش تعطي. إذا خير هذا بون يبعد برشا تنقصوا منها بليتو نكبروا فيها الفالور
ولا يتكفي يطلع خير توا يتبع المورفولوجي متاع سنة نرجعوا هنايا نرجعوها 01 كنترول اس ونرجع نحطها بلان اكران ونعمل بلاي. اوكي دونك يطلع ويهبط فوالا. باهي توا شنو قاعد لنا فما سيفري الكوليزيون مش معمولة وحاجة أخرى ماذا الكاميرا ما تدخلش سنة نقرب شوية الماكسيموم ما تدخلش ريت وانا دخلت في البلاص فهمت نحبها الديتكت هي بدا الكاميرا اوكي معناها الريون لازم يصغر سوفيزامون باش ما يدخلش في في ليمابل. دونك on a deux choses à régler donc on va les régler في l'étape اللي من بعد. باهي دونك توا باش نشوفوا ان بروبليم اللي هو موجود في السين تاعنا كي باغ اكزومبل لوبجي نتاعنا يقرب لان اوبجي كيف هكا ويدور الكاميرا تولي في وسط لوبجي الوغ احنا اون فو با فهمت هذايا اون فو با سا اوكي دونك مادابيا الكاميرا تقعد باقي لبرا معناها بور سامبليفي بور اكسبليكي الحكايه نحسبوا هذايا الطنق نتاعنا اللي هو بيرسوناج هوني معناها هوش قاعد يصير توا سنكبر في الريون تاع السيلندر نتاعي هكا والبيرسوناج يجي نقدموه طرف فوالا معناها البيرسوناج تاعي تلقاه كي يدور الكاميرا تدخل في وسط السيلندر هنايا انا نحب الكاميرا تقدم تولي هنايا وكيفاش نعملو باش نبعثوها ريكاست من البوان هذا يمشي منه دونك بالعكس نتاع الفورورد نتاع التانك نتاعي دونك من تالي باش يمشي دونك ريكاست باش يمشي هكا وكي يضرب في لوبجي هذايا باش يخرج منه ان بوان دانترسيكسيون بوان دانترسيكسيون باش يكون بلوتو وقت اللي باش يضرب في لوبجي هذايا الريكاست نتاعي باش نكالكولي ديستانس هذايا باش تولي ريون تاعي جديد ميسيو انا ريون هذا اللي باش نخرجو من الريكاست باش نزيد نقص منه طرف باش هكا الكاميرا تبدا مقدمه طرف خاصني باش تبدا فرد نيفو مع لي بوليغون نتاع السيلندر انا حابه تبدا تفوتهم طرف دونك كلكو سوا ريون اللي باش نلقاه من الريكاست هذا باش نزيد نضربو باغ اكزومبل فوا 0.8 باش نزيد نقص منه طرف باش هكا يزيد ينقص وهذا باش يكون ريون جديد نتاع الكاميرا نتاعي تنسيوش اللي احنا الكاميرا عندنا كام راديوس هذاك باش تكون الفالور تاعو جديده هذيك من الديستانس اللي باش يكالكوليها بالريكاست هذا اوكي دونك هو شنو باش يصير باش يبعث ريكاست منها باش يضرب في ان بوان كيلكونك من الاوبستاكل اللي باش يلقاه باش يلقى الديستانس هذايا باش نزيدو نقصو منها الطرف وباش تكون ريون جديد نتاع الكاميرا نتاعي باش يكون الكام راديوس نتاعي جديد اللي هو كي نقول كام راديوس معناها هذايا اوكي وهو من الاول اون فا لو سبيسيفي 3 مي باش نقولو اذا الريون نتاعي اذا الريكاست تاعي باش يضرب في ان اوبستاكل اللي هو وكي يخرج ديستانس اللي هي اصغر من الكاميرا دي سافدير الكاميرا هي ريسك باش تدخل في وسط لوبجي دونك الكاميرا دي باش ياخذ فالور جديده اللي هو الديستانس نتاع ما بين البوان اللي خرج منه ريون والامباكت اوكي باهي دونك فوالا دونك اون فا ليكرير الحكايه هذيا دونك اذا باش نقولوا فما ريكاست معناها يفا فالوار ديفينير variable de type ray cast height ray height وواحدة أخرى يمشي ريون دونك فيكتور 3 نسميوه ray emit اوكي احنا الراي emit نتاعنا باش يكون كما قلنا كي نرجعوا للديسان هذا باش يكون البوان هذايا اللي هو كي نغزرو هنا في السكريبت نتاعنا ديجا موجود اللي هو هذايا برك معناها سي لو ميم بوان كو الطنق نتاعي حسب هذايا الطنق كو الطنق نتاعي بلوس اون اوتور ديك كام هايت اوكي
دونك اللي هو هذايا هاو. دونك نجم نجي هنايا نعمل هكا راي ايميت ايجال وناخد هذا كله نعمل له كنترول اكس ونحطه هنايا كنترول في بوان فيرجول وهذا بشكل ما نقعدش نعمل مرتين الحكاية وهذا نجيبه هنا كنترول سي ونجيبه هنا في البلاصة الآخر اوكي باهي دونك نجيو هنايا نقولوا له هيت var هيت ايجال physics point ray cast ray emit فيرجول كما قلنا هو باش يمشي بالتوالي معناها باش يمشي هكا دونك transform forward fois moins 1 direction donc transform point forward fois moins 1 فيرجول out ونحطو ديك راي هيت فيرجول ديستانس نحطو باغ اكزومبل 5 اما قلنا احنا ريون 3 دونك نجم نحطو 4 هنا دونك اوني سيور ولا حتى 3.5 ولا 4 فهمت مش لازم يمشي اكثر وشنو اخر يقولي باش نستعملو لاير ماسك هنايا خاطر تو كي نرجع للسين تاعي يعني ريسك انه الريكاست يمشي من بقعة في فما الكولايدر متاعي يعني ريسك انه يمشي من هنايا كيلكو بار ولا هو سان ديرانج با كي يبدا في الوسط on va dire c'est bon on va essayer من غير ما نعملو لاير ماسك باهي بوان فيرجول دونك نقولو له if hit donc true ray plutôt cam radius égale ray hit point distance voilà que distance هذيك الديستانس اللي نحكي عليها هي ديستانس نتاع هذايا اللي باش يمشيها الريون حتى لين يعمل امباكت مع لوبجي ما احنا نحبوه يكون كمان اصغر شويه من هذاك بشكل ما يبداش قد مع الحيط نحبوه يفوتوا طرف دونك فوا 0.8 باغ اكزومبل يزيد ينقص 80% تاع الديستانس هذيك اوكي إلس اذا مفهماش امباكت إلس يولي كام راديوس تاعي ايجال 3 الفالور اللي نعطيتها له اوكي باهي ouais c'est bon هنا نجمو نردوها ternary operator هذايا باش نسامبليفيوها في ليني واحدة معناها نجمو نعاودو نكتبو هذايا ونقولو هكا كام radius égal إذا hit true point d'interrogation ياخو هذايا control C control V false égal 3 voilà point virgule دونك في ليني واحدة وليكن نكتبو في هذا كله هذا نجم نحطو كومنتير تاو بور لانستون فوالا معنى هذاك ريتو هذا كله يتحط في ليني واحدة هكا سيستم سكون ابيل ternary operator و نعمل كنترول اس تنجربو سامارش ولا ترى هلا نقربو لهذا ترى نشوفو او كريتو سامارش ما عادش يدخل في وسط لوبجي باهي سا سي بيان مي ماذا بيا خاطر ريت خاطر شنو يصير ماذا بيا الشون تاع الكاميرا يتحل طرف فهمت او ميم طون سنة اجا نحيو الماكسيمايز اون بلاي نشوفو البارامترات انت بعد عليه نعطلو دونك اجا نشوفو مرة اخرى نعملو بلاي
نقربو طرف دقيقة برك خاطر هنايا فوالا هاك لا لازموش الطنق نتاعي يدخل في وسط لوبجي داير هذاك اون فالو ريجلي من بعد جوست يقرب له هكا هوب دونك يقرب ريزا دونك هنايا اون فا سيليكسيوني الكاميرا نتاعي اللي هي فو لا تروفي هاهي وهذايا النير كليبينغ باش نردو نصغرو نحطو باغ اكزومبل دونك سي بون نحل الديفو هذاك دونك هذايا نرجعوه 0 هذاك ينجم يقعد 0 و نرجعو للسكريبت نتاعنا باهي تو بيان ريفليشي اون فا با طب باش نخليوها دو كوتي الحكايه هذيك تاع يكفي ديجا هاكا ريقلناها هكاكا باش منبداش نكتب هكا برشا كود فهمت دونك كيما قلنا توا سان مارش با هنايا خاطر ديجا الريكاست نتاعي ولا في وسط معناها كي نرجعو ليكزومبل هوني اون ديغي سان مارش با معناها هذه خاطر الريكاست نتاعي ديجا ولا في وسط لوبجي بيدو معناها في الكا هذايا لازم نكبر السيلاندر نتاعي هكا اون ديغي ولينا في الكا هذايا دوكو ريكاست يمشي هنايا و يرونكونتر ريان دو تو دونك وقتاش وهذايا عمرها ما باش تصير خاطر تو سامبلومون مازلنا توا اون فا اجوتي الكوليجن ديتكشن معناها ما عادش تدخل في لي زوبجي اوكي